عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 832 ونبدأ فيها في ملامح إيتاء الزكاة الجانب الأخلاقي. وإحنا قلنا أن إيتاء الزكاة نفسها إقامة الصلاة، بمعنى أنهما يعني يجمعهما التقوى. وربنا سبحانه وتعالى قال: إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. يعني هذه الحلقة هي الزكاة من المال الحلال. الله سبحانه وتعالى يسمي الزكاة صدقة من الصدق، يعني من الصدق في التعامل مع رب العزة جل وعلا، والذي يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، وهو الذي يعلم مصدر حصولك على هذه الأموال، ما جاء منها بطريقة حلال وما جاء بطريقة الظلم والغصب والتحايل. فليس من المنطقية أن تتقرب إلى الله جل وعلا بمال تعرف أنه حرام، وتعرف أن الله يعرف أنه مال حرام. هذا ليس خداعا لرب العزة ولا هو خداع لنفسك. أنت تخدع نفسك وأنت تنفق مالا لا يعني تتكسب منه ثمرة ولا ثوابا عند الله سبحانه وتعالى. وربنا سبحانه وتعالى اشترط أن تكون الصدقة بالمال الحلال. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. لا إله إلا أنت سبحانك. دي الآية 267. شوف: يا أيها الذين آمنوا، يعني ممكن تكون الذين آمنوا وأنت تتكسب من مال حرام. وربنا سبحانه وتعالى قال: قد أفلح المؤمنون الذين، مش كل المؤمنون يفلحون، قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم والذين هم إلى آخر الآيات. فإذا قد تكون مؤمنة وتنفق يعني من مال حرام، فربنا يحذر يقول: يا الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم. يعني حين تنفق لابد أن يكون من مال حلال طيب وليس من مال خبيث. ومما أخرجنا لكم من الأرض، لأن يعني نفس المعنى، أخرج لك سبحانه وتعالى من الأرض شيئا طيبا حلالا. وبعدين ربنا سبحانه وتعالى بعد أن أمر أنفقوا من طيبات نهى، والنهي هو نفس المعنى، قال: ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون. يعني انفق من حلال ولا تنفق من حرام، يعني ده تغليظ، أمر ونهي. وبين قال سبحانه وتعالى: ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. يعني المال الخبيث اللي أنت بتاخده أنت بتحصل عليه عن طريق الظلم، تغمضوا فيه. وبعدين واعلموا أن الله غني حميد. ربنا سبحانه وتعالى غني، ليس محتاجا لنفقاتكم، ليس محتاجا إلى هذا المال حتى يعني يعني تقدمه زكاة من مال حرام. هنا بقى تبدو إحدى ملاحم التناقض الأساس بين الإسلام وبين أحوال المحمديين. يعني يقول لك إن واحد يقول لك: والله أنا ولا يهمك، أنا بكسب كذا وبعمل كذا وبجمع مال من حرام وبقى معايا الباسبور بتاعي وكل سنة أروح أحج وأدفع كذا وأعمل كذا وبين أرجع كيوم ولدتني أمي، على حسب الحديث اللي بيقول. هذا يعتبر تشجيعا على ظلم الناس وعلى سرقة الناس وعلى نهب أموال الناس. وكل واحد مجرد ان هو يعني يجي يسرق لك مليون وبعدين يطلع منه تبرع مثلا ب 2000 3000 4000 100000 ويقول لك: خلاص هي انا هخش الجنة. ده طريق الشيطان، ده دين الشيطان. يعني دين الشيطان هو هكذا، هو يعني الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. فيعني هذا هو ما فعله الشيطان، أن يجعلك تقدم عبادة مملوءة بالظلم وتعتقد أنك بذلك ستدخل الجنة. أكثر من كده بقى، يعني حين يستغل دين الله في حرب الله جل وعلا، اللي هي إقامة المساجد الأيديولوجية التي تنشر التطرف والإرهاب. ويعني هي مساجد ضرار أشد ضرارا من مسجد الضرار الذي أقامه المنافقون في عهد النبي في المدينة.
مسائل الضرار يعني تنشر الفتن وتنشر سفك الدماء، وتقنع الشباب بأنهم سيدخلون الجنة إذا فجروا أنفسهم، وتجمع الأموال. ده بقى هنا أفظع أنواع الكفر. أنت هنا لا تزكي نفسك، أنت تفسد نفسك وتفسد الآخرين. ده هنا بقى الاحتراف الديني هو أسوأ أنواع الاحترافات. واحد بيحترف السرقة، واحد بيحترف الخداع، واحد بيحترف الكيد للناس، واحد بيحترف الإيقاع بالنساء. لكن واحد بيحترف الدين، ليس في الدين احتراف، ليس في دين الله جل وعلا احتراف. دين الله جل وعلا قائم على أساس التطوع وعلى أساس الجهاد بالنفس وبالمال ابتغاء مرضات الله. اتبعوا من لا يسألكم أجرا، وكل الأنبياء ما كانوا يسألون أجرا لأن أجرهم عند الله جل وعلا. أما الاحتراف الديني فده شغل الكهنوت، وهذا ما يقوم عليه المحمديون. وبالتالي بقى هنذكر بقول سبحانه وتعالى: يا الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. ونذكر بقول سبحانه وتعالى في الآية التالية: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم منه مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. أنت إما أن تختار الشيطان والفقر وتفعلوا الفحشاء وتتاجروا بالدين، والله، أو تختار الله يعني فضل الله جل وعلا ومغفرته والله واسع عليم. الشيطان يعدكم الفقر، خلي بالك الفقر ليس الفقر المالي هنا، ولكن الفقر الضنك. يعني ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. الله سبحانه وتعالى يعلم سريرتك ويعلم نيتك في الإنفاق، ويعلم هذا الذي تنفق منه هل هو مال حرام أو حلال. وربنا سبحانه وتعالى قال في الآية 270: وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلم وما للظالمين من أنصار. أهلا وسهلا بكم حبايبي ونرجوكم على هذا القرآن فقرة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.